الليو حفني. مارادونا مصر الصغير، مارادونا مصر، محاولات يا ولد يا ولد، هو مارادونا مصر، هو الولد الجميل الحريف صاحب المهارات المرعبة. هحكي لكم النهاردة عن الحاوي أيمن حفني. أيمن حفني من مواليد سنة 85 واتولد بحي البدرشين بالجيزة، ومن يوم ما اتولد وبان عليه حبه للكورة، وكان دايما بيحب يلعب كورة في الشارع، والناس لما كانت بتشوفه كانت بتنبهر من اللي بيقدمه، اللي هو ازاي ولد في سنه ده وبيتحكم بالكورة بالشكل ده كأنه مركب مغناطيس في رجله. وبسبب الموهبة الجبارة دي اكتشفوا واحد من اللي شغال في قطاع الناشئين بالزمالك وخد أيمن عشان الناس تشوفه، وفعلا الناس انبهرت بمستواه، لكن بسبب جسمه الضعيف أيمن ما بيتقبلش في اختبارات الزمالك، وبيرجع أيمن يلعب تاني في الشارع، وبيكتشفوا تاني حد من قطاع الناشئين في وادي دجله، وهناك بيثبت ايمن نفسه لكنه ما بياخدش فرصته، وبسبب قله مشاركته بيقرر وادي دجله انه يبيعه لمصر المقاصه. ووقتها الصفقه دي كلفت النادي 100,000 جنيه كاغلى صفقه في تاريخ النادي وقتها. وهناك ايمن كان بيعاني في بداياته بسبب ان كابتن احمد عبد الحليم مدرب المقاصه وقتها ما كانش شايف انه يقدر يقدم اي حاجه في ملعب 11، وان موهبته دي مش هتنفع غير في ملاعب الخماسي. لكن بعد مده ايمن بيقدر يثبت نفسه وبيبدا يلعب بشكل اساسي مع المقاصه، وفي موسم 2010 2011 بيكون ده اول موسم لأيمن حفني في الممتاز، وبيقدم اداء كويس جدا وبيقدر يسجل هدف في الزمالك، وكمان بيعمل ماتش عالمي قدام الاهلي، وبينهي الموسم مع مصر المقاصه بتسجيل 6 اهداف. وبعدها بيطلع على طلائع الجيش كاعاره لمده 6 شهور، وبسبب تألقه بيشتريه الطلائع بشكل رسمي. لكن مع طلائع الجيش قدم ارقام سيئه جدا بسبب انه كان مزاجي وما كانش ايجابي خالص على الجون، وكان بيحب يرقص كتير جدا، وحاجه زي كده كانت ممكن تخسره كتير. وفي 2014 بيطلب نادي اهلي طرابلس استعاره ايمن حفني، وبيروح ايمن حفني ليبيا، لكن بسبب الاحداث السياسيه اللي كانت هناك وقتها ما بيلعبش ايمن اي ماتش. وفي الفتره دي المنطق دايما كان بيقول ان خلاص مسيره ايمن حفني يعتبر اتدمرت، ومفيش اي بوادر امل ان اللعيب ده ممكن يظهر تاني في نادي كويس. لكن في الفتره دي الزمالك كان خسر الدوري موسم 2014، ووقتها بيقرر مرتضى منصور انه يفور الفرقه ويعمل فرقه جديده خالص، وجاب وقتها صفقات كتير جدا، اهمهم كان باسم مرسي ومعروف يوسف وخالد قمر واحمد الشناوي، وكام صفقه كده تقدر تقول عليهم كمال تعدد منهم كان ايمن حفني. انتقال ايمن حفني للزمالك كانت تعتبر معجزه، اصل ازاي لعيب اخر 4 سنين جايب جونين بس فريق بحجم الزمالك يشتريه؟ كأن الدنيا بتدي ايمن حفني فرصه تانية وبتقول له حاول، وفعلا ايمن حفني بيستغل الفرصه دي وبيقدر يثبت نفسه مع الزمالك. وفي اول ماتش ليه في الدوري بيقدم ايمن حفني اداء ممتع جدا قدام طلائع الجيش، ونقدر نقول ان ده كان برايم ايمن حفني وقتها. وفي السنه دي قدر ايمن حفني مع الزمالك انه يفوز بالدوري والكاس، وسجل 4 اهداف وصنع 11 كاعلى موسم ليه رقميا. ده ناهيك عن المهارات والمتعه اللي كان بيقدمها في الملعب. وفي الموسم اللي بعده ايمن حفني بيستمر في تقديم اداء كويس، مش زي الموسم الماضي، لكن كان لعيب مهم جدا في الفرقه، وقدر يوصل بالفريق لنهائي دوري ابطال افريقيا بعد تسجيله هدف وصناعته لزيه امام الوداد في نص النهائي. ولكن للاسف بيخسر ايمن حفني الدوري وافريقيا، لكنه بيقدر يفوز بالكاس امام الاهلي وبيصنع اسيست في النهائي، وبينهي الموسم بتسجيله هدفين وصناعته ل6. وفي موسم 2016 2017 بيستمر ايمن في تقديم نفس المستوى، وبيخسر مع الزمالك كل البطولات باستثناء بطوله السوبر، وبسبب ان ايمن عقليته كانت سيئه فهو ما قدرش انه يطور من نفسه او على الاقل يحافظ على مستواه، وفضل مستوى ايمن يهبط تدريجيا تناسبا اصلا مع سنه اللي مش صغير. وفي 2018 ايمن بينهي الموسم بصناعته هدفين وتسجيله هدف واحد فقط في الاهلي. وكده تقدر تقول ان قصه ايمن حفني مع الزمالك قربت جدا على النهايه، ومع مجيء المدرب جروس للزمالك ايمن فرصته قلت جدا لانه ما كانش مقتنع بيه، وقلت جدا مشاركات ايمن حفني مع الفريق، وفي 8 ماتشات بس سجل ايمن حفني هدف واحد في النجوم. وبيرحل ايمن حفني عن الزمالك وهو بطل الكونفدراليه، وبيقدر ايمن انه يرجع تاني لمصر المقاصه، لكن بسبب غلطه من اداريين النادي الفيومي بيتوقف ايمن حتى شهر يناير 2020، وما بيلعبش ايمن اي ماتش معاهم، وبيطلع بعدها عار على المقاولين العرب 6 شهور ما بيلعبش ايمن غير 3 مباريات، وبعدها بيتوقف النشاط في مصر بسبب الكورونا. وبيرجع تاني ايمن حفني للمقاصه، ولكن بسبب الاصابات ما بيقدمش معاهم اي حاجه. وبعدها بيطلع ايمن حفني في فيديو مؤثر بيطلب فيه انه بيتمنى ينهي مسيرته في الزمالك، وبسبب الفيديو ده وبعد ضغط الجمهور على الاداره بيتعاقد الزمالك مع ايمن حفني في يناير 2021. ولكن ايمن حفني ما شاركش كتير بسبب عامل السن، والحظ ايمن الكويس قدر الزمالك في السنه دي انه ياخد الدوري، وعشان كده بنهايه جميله لايمن بيسجل اخر اهداف الزمالك في الدوري وقتها. لكن ايمن بيقرر بعدها انه ما يعتزلش وبيكمل موسم كمان مع الزمالك، وكنهايه جميله جدا لمسيرته بيقدر ايمن انه يتوج بالدوري والكاس للمره الثانيه مع الزمالك. ايمن حفني مع الزمالك قدر انه يسجل 16 هدف ويصنع 31 في 135 ماتش. مع الزمالك قدر ايمن انه يفوز ب4 دوري و4 كاس وكونفدراليه وسوبر مصري. ايمن طول مسيرته لعب 200 ماتش سجل فيهم 42 هدف وصنع 23. يمكن رقميا ايمن ما كانش افضل لاعب في الحته دي، يمكن لانه كان مزاجي ويحب يرقص اكتر بكتير من انه يسجل. ايمن بسبب انه بدا مسيرته متاخر ما قدرش يصنع تاريخ كبير زي لعيبه كتير جدا، فمهما كانت ارقام ايمن فانت
انت عمرك ما هتنسى تأثيره في موسم 2015، وعمرك ما هتنسى مهارته اللي كانت بتمتع اي حد، وعمرك ما هتنسى الحاوي ايمن حفني.